والآن أبقى مع الدكتور خالد شخير فليتفضل. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله ومن والاه، أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والشكر موصول ل 22 نائب شرفونا اليوم بمواقفهم قبل لا يشرفونا بحضورهم. 22 نائب صوتوا للوحدة الوطنية، 22 نائب رفضوا الامتيازات المقدمة من الحكومة، 22 نائب صوتوا ضد الوزير الذي يتحدث عن اسعار الاستجوابات، 22 نائب تكاتفوا ووصلوا رسالة لكل من يريد أن يضرب الوحدة الوطنية أننا ككويتيين حضر وبدو وشيعة وسنة لا نقبل هذه التفرقة. أعضاء مجلس الأمة 22 قاموا بواجبهم، لكن مسؤولية الحفاظ على الوحدة الوطنية مسؤولية النظام وليست الحكومة، أكبر من الحكومة. البعض يحاول أن يضرب الوحدة الوطنية، بعض سراق المال العام يحاول أن يشغل الشارع ويشغل أعضاء مجلس الأمة بفتنة، مرة حضر وبدو مرة شيعة وسنة، لكن الدور يقع على النظام. يجب أن يتدخل النظام في هذا الوقت. في كل حكومات دول العالم الحكومة هي التي تحث الشعب على الوحدة الوطنية، إلا عندنا بالكويت. عندنا بالكويت الشعب هو الذي يحث الحكومة على الوحدة الوطنية. فأتمنى من النظام، كلامي واضح موجه للنظام، أن يقوم بمسؤولياته ويحفظ الوحدة الوطنية من عبث البعض. وأنا في هذا المقام أعرج على تصريح الشيخ أحمد صباح السالم، لأن البعض يقول هذا كلام 22 نائب أو هذا للتكسب السياسي. هذا ما صرح به الشيخ أحمد صباح السالم لوسائل الإعلام. هذا التصريح الشجاع من هذا الرجل الشجاع ابن أمير الكويت الراحل الشيخ صباح السالم. هذا الرجل قال أن قبل طرح الثقة في وزير الإعلام الحكومة لعبت سياسة حتى لو كان على حساب الوحدة الوطنية، وفتحت موضوع المزدوجين، وهي لا تقصد موضوع المزدوجين، هي تقصد صرف الأنظار عن إخفاقات الحكومة في عملية التجنيس الأخيرة. أنا أقول لهذا الشخص الذي استوعب أبيات الشعر المختصرة لأبوه رحمة الله عليه يوم قال أنا وشعبي كل أبونا جماعة، الدين واحد والهدف أخدم الشعب، لضاق صدر الشعب ما استر ساعة، أضيق لا من ضاق واستر لحد. فهم أحمد صباح السالم وصرح هذا التصريح الشجاع اللي أتمنى من الحكومة أن تعي هذا الشيء. أما الشيخ أحمد صباح السالم فله كل الشكر والثناء على هذا التصريح الشجاع الذي هو شارك نواب الأمة في الدفاع عن الوحدة الوطنية. أما المواطن المحافظ اللي رد على الشيخ أحمد صباح السالم، أنا أختصر كلمتين وأقول للنار ما تخلف إلا رماد. وفي الختام أسأل الله العظيم أن يحفظ الكويت وشعبها من كل مكروه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا للدكتور خالد شخير.